بمخيلتي زينب هم تواسي الزهرة. يا يما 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 يا زهرة يا زهرة يا زهرة يا زهرة يا زهرة يا زهرة يا العدة حرقة. ها هنا يجي يمي، ها وعلى راسي يقول حالك اليوم عندنا مصيبة عمي. يا يما يا يما يا يما يا يما يا زهرة يا زهرة يا زهرة يا زهرة، ترى صعبة يا عيون، هذا رسول الله سيد الكائنات. اليوم الزهرة فاقدة ابوها وانت جاي هنا تواسي. يا يما يا يما يا يما يا يما يا يما يا يما يا زهرة يا زهرة يا زهرة يا زهرة يا يما يا يما يا يما يا يما. بالاخير كرامة للزهرة، تعال تقرب لي، روح لا تكسر بالعزاء، كرامة للزهرة. ها يا يما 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 يا زهرة يا زهرة يا زهرة. حركت قلبك لو بعدك على راسك. يا يما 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 يا زهرة يا زهرة يا زهرة يا زهرة يا يما يا يما يا يما يا يما يا يما يا يما يا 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 يما يا يما. زينب تحكي ويا رسول الله وانت غيورها، جد استباحة وحرمة السادة، تعاتب جدها برسول الله. جد استباحة وحرمة السادة، ما تلتحبه هو واولاده، اشكو الك يا جدي من هالقوم، مجازات تعبك بينا تتمادى. يا جد، زينب تقول يا جد تعبت لهم عمر تاليها تعبونه، يا جد والماي المباح القوم والعونه، يا جد وان الهمة اشكل بيها يسرونه، وابو نهر التشمه خناجرهم تلجمه، وابو نهر التشمه خناجرهم تلجمه، ابن بنتك يا جدي صريع ويجري دمه، ابن بنتك يا جدي صريع ويجري دمه. هسه على راسنا، على الرسول واويلا، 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 على الرسول واويلا. وياي وياي وكلك رادود اليوم، على الرسول واويلا، على الرسول واويلا. اي فدوه هيك اريدك انا نشامه وعلي. يا جد كل هذا السيد علينا، يا جد كل هذا السيد علينا، ليش بغضب عليها القوم الزلم. يا زينب شلون اركض، تعرفون الحكي جاس قلوبكم لو طاح للقاع والركض مو للزلم. يا زينب شلون لا توقف العربة. كم مرة طاح. بيت علي، شوفوا لحال يا عندما نادت اخي حسين، ان كنت حيا فادركنا، وان كنت ميتا فامرنا وامرك الى الله. يا هذه الخيول قد هجمت علينا، صاحت بذاك الصوت 14 معصوم صاحوا محمدا، لكن مو مثل مولاتنا عقيلة على التل نادت جداه ومحمدا، هذا حسينك في العرايا مسلوب العمامة والرداء. والأصعب أهل الغيرة وبناتك سبايا، وإلى الله المشتكى باسم مولاة الزهرة. أين المنادي؟ حسين، صيح حسين حسين حتى بحت الأصوات باسم مولاة العقيلة. حسين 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 على الغريب، على الغريب، على الغريب، على الغريب، على الغريب، على السليم، على العطشان، يا أبا عبد الله، ويلا علي، ويلا ويلا حسين. حسين، يلا بعد المولات، يا المولات، هاي الايام رجوع ضعن سيد الشهداء للمدينه، لكن شلون رجع؟ مو غريبه كرهت هالاسم، مو غريبه بعد كفلتهم، مو غريبه طبت ذاك الدار وقالت يا هلي هذا ضعك هذا زين، مو غريب. اقرا وياي، يا هلي هذا ضعك هذا زين، مو غريبة هاشمي ما صاح منكم، لا والله هذا زين. هسه بقد ما عندك حرقة على مولاة العقيلة للشام كون تروح هاي الحكاية، مو غريبة، احكيها، مو غريبة بعد كفلك، مو غريبة ضاني اجي خلص درب السبيل ضاني، وطبت للدار وقعدت بالدار تتذكر ذيك الايام، مولاة العقيلة تتذكر ذيك الايام ويا اخوتها، ايش قالت؟ شنو؟ حلوات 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 حلوات، مرن علينا ايام حلوه. خويا هاي ونتنا، هاي الما يبكي بيها خلي يشوف له چارة. حلوات حلوات انا مرن علينا ايام، قالت لاخويا لو مات لو ما الفاقد يحس بيها، والله او علي الفاقد يحس بيها، الله لا يفجعك بعزيز. اي حلوات حلوات مرن علينا ايام، قالت لاخويا الاخو ترى الاخوه تعرف شنو، اي لو مات لو مات يطيح البيت راعي البيت، لو يا يما الأم زينب يقولوا يا يما يا يما. وتتذكر مولاتي شلون طلعت بذاك اليوم لاخوها وقالت له جابتني الخو اخويا وما همني. اذا حافظ اقرا وياي حتى تكسر قلبك. جابتني الخو من الليل همتنا عيونه. وبعد شو تريدين من عنده؟ شو تريدين منه؟ وادري يا حالة انت بس تمنيت تشبقني وانا اروح وما. لا اله الا الله. وين تروح مولاتنا؟ لا خيام لا ضل صيوان، وين اروح ومالي والي رضاني. قالت له بعد اسم الكان ما ينعرف عرفه وطول الكان ما ينشاف شافوه. انت زينب امدو انا مشيت درب ما مشيت اخويا جتالك يا اخويا. وبعد انا لا تقول ما عندك مروءه، لا لا تقول ضيعت يا ما شمشاني بعد وانا اسم صار حكايه تالي تلا ما تنحكي، لا والله ما تنحكي، والغربة لي حتى انا ما طالعه طول العمر بالطاف ركضت هواية، اي بالطاف ركضت هواية. الله اللي يريد يبكي قل ما جاي اشوف دموع، كنا الحكي جاي يعبر عليكم. لا عبر الحكي شوف لك نية وعلي، شوف لك ديرة. انا اقرا الزينة، اللي يعرف الحكي ينطي حقه، اللي يريد يبكي اخ، اللي يريد يتعب قلبه ركض، اللي يريد يتغرب من النايا كل الغريبة تعز على الغيور، هاي تعز على ابو الغيرة. اللي يريد يتغرب من النار احكيها احكيها احكيها، كل الغريبة بسوق وقوة، كل الغريبة اللي يريد قلبه يحترق حيل كل الخيام على المرأة احترقت اخويا جابوا الماي، مو وقتك ليش تاخرت؟ من كان يطلبك، كان يطلبك كم طفل حسين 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 غريب حسين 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 خويا بعد الدمعة كون ما تنقطع على مولانا الغريبة. طلع. شبات النور. طلعن من خيامهن راكبات النوك، وحدة تصبري وحدة على فقد حسن. انا بعد ما ادري اقرا لك مولاي يا رسول الله، والعذر منك على هذا الكلام الرهيب، لكن بعد ايام، الايام تدخل منا وتطلع منا وتجينا شهادة مولاتي، واكو وادم من هسه قامت تحضر قلوبها، تحضر دموعها. اي طلعن من خيامهن راكبات النوك، وحدة تصبري وحدة على فقد حسن، وحدة تريد اخوها ووحدة ابوها تريد، بس نسوان واحتارن يروحن وين. صار الراي يمشن ويغروب للشام، وياها ضمى العقيلة تحشم الميتين. يا حيرة النسوان يمشن دون في اخوان، ولا راية قمر عدنان رفت غيرة من صاحن. العذر مولاي، طايح حيلهن هاليوم، ما بيلي الضعين يقوم، حيله من العطش مهدوم، وهن على الهزل راح، وهن على الهزل متنعمة بنوق متنعمة بنوق زين، وابن طايح عالثرى، ما اقسى قلب بهالفعل، عفته يدير بنظره، لو ما بدي كان الحبيب ما عوفه وامشي ميسره. ايش قالت مولاتي؟ ريضي ناقة شوية ونريد، ذاك ابن ابوي يريد المعن، هونك علي يا ضيم الفقير، بلا حيل زينة، بلا حيل زينة، شو تسوي يا حيرة عمعون؟ ما ظل والي، ما ظل والي يحميني، واني الوحيد شلون؟ شافوا خدري هاي المصيبة، الصحايا، إنا لله وإنا إليه راجعون. خرج الزين، إنا لله وإنا إليه راجعون. صبي الزين، إنا لله وإنا إليه راجعون. خرج الزين، راجع بها، إنا لله وإنا إليه راجعون. خرج الزين، إنا لله وإنا إليه راجعون. سمي الزين، إنا لله. خويا أنا زين، خويا أنا زين، بس شمس الغربة نضتني شكل. خويا قلب الشيء، شلون شيء قلبها بلا تمكونا، ماتت طلعوها، يعني العقيلة رادت أخوها، يعني العقيلة رادت أخوها، راحت والجمر بقلب زين، مكسورة حيل وقلب مو حرمة نوزن بقد حيل، شيب من ذاك الدرب، إلى ظلت عدها عشير، لا ظل إلها حيد واخوه رايل. آي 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 آي، وهاي الفاتحة ما راح ننساها، هاي الفاتحة ما راح ننساها. ومعون واحد وما حد وياها، على راسك لطمتك، لطمتك على راسك، فدورهم فدورهم، تقابل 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 تقابل. وهاي الفاتحة ما راح ننساها، ومعون الواحد هو ما حد وياها، ما حد من اهل زينب تلقاها. ومش على كيفك حين دق على، مش على كيفك، على راسك. اللي يهدي الحيله؟ وين اللي يهدي الحيله؟ صيح حسين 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 حسين. هذول.